سلام حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ انا حاولت نشارك معكم بوفي ديال الخطوبه. ال cliente ديالي وجدتو لها البنات. هنا كي كتشوفوا دارت كميمسات ديال الحنة في البيج، مكتوب عليهم مبروك. تقريبا هنا درت لها 20 pièce ودارت ال thème ديال الشمع يكون فيه الحمر، شوية ديال لمسات ديال الحمر في ال cercle. هنايا تاني درت dragées، déjà شاركتهم معكم في الانستغرام، باينين مزيان. درت 20 pièce وحاولت ندخل شي وريدات في الاحمر في ال cercle. المهم قولوا لي رايكم، وكما وعدتكم غنبقى نشارك معكم هكا فيديوهات خفاف ظراف. المهم غير ما نغبرش عليكم. شكرا بزاف للناس اللي كيسولوا فيا واللي افتقدوني وعرفوا بانني ما بقيتش كنحط. شكرا لكم بزاف. المهم قولوا لي رايكم بكل صراحه. تهلاو ليا في راسكم، تلقاو فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.